السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض العباية البيتي اللي انتوا شايفينها دي. معانا هنا الجيوب القلب زي ما انتوا شايفين كده. معايا المرد بتاع السوستة والكم الرجلان أو الكم الرياضي، ومعانا هنا الزن. هنتعلم إن شاء الله نعمل الحاجات دي كلها بطريقة سهلة وبسيطة. هقول بسم الله الرحمن الرحيم. هبتدي هنا القص. هاخد فتحة الرقبة الخلفية 6 سنتي في 2 سنتي، وما تكبريش الفتحة عن كده. هنزل من فوق كده 22 سنتي، وهاخد ربع محيط الصدر. ومن عند فتحة الرقبة لحد ربع محيط الصدر هوصل كده زي ما انتوا شايفين، علشان مفيش عرض الكتف هنا. الكم الرجلان مفيهوش عرض كتف. وهبتدي كده هقص، والقطعة اللي انا قصيتها المثلثة دي هحتفظ بيها عشان هاخدها على مقاس الكم. خلاص كده. هنزل 15 سنتي وهاخد ربع محيط الصدر، وهوصل من ربع محيط الصدر لحد ربع محيط الوسط. طبعا دي كانت النقطة انا اتلخفنت فيها، بس هناخد من عند ربع محيط الصدر وهنزل على ربع محيط الوسط، وهاخد 18 سنتي، وهاخد ربع محيط الأرداف، وهنزل كده بالقص على تحت. هاخد كده طبعا القص على تحت. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله. هاجي بقى هنا هاخد فتحة الرقبة الأمامية، هنزل 8 سنتي وهاخدها كده دوران. وهاخد هنا مرد السوستة 20 سنتي، واروح قصاها كده اهو 1 سنتي زي ما انتوا شايفين. هاجي هنا للكم. طبعا الكم هيبقى الطول بتاعه 75 سنتي علشان احنا ما عندناش عرض كتف. وسع الكم معايا هنا 27 سنتي في طول 75 سنتي. وهاخد القطعة اللي انا قلت لكم احتفظوا بيها، وهحطها كده، وهسيب 3 سنتي كده من عند الجنب المقفول، ودي تكملة حردة الرقبة. هاجي هاخد من عند المعصم من تحت 15 سنتي وهوصله لحد فوق. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله. لو وصلتوا معايا بالفيديو لحد هنا انزلي اعملي لايك ودعمي الفيديو، واشتركي في القناة وفعلي زر الجرس عشان ان شاء الله يوصلك مني كل جديد. شايفين الجزء اللي هو 3 سنتي اللي انا قلت لكم سيبوه ده؟ بصوا دي تكملة فتحة الرقبة. طبعا الكم هو متطبق على 4 الكمين مع بعض، فطبعا هفصلهم من فوق. معايا هنا الزنط العرض بتاعه 30 سنتي في طول 45. هاجي من عند اي زاوية، وهروح جاية واخدة دوران كده، دوران عادي خالص. وهاجي من جنب اليمة الدوران اطلعي 4 سنتي وخديها على ميلة عشان لما نيجي نركبها في الرقبة. كده الزنط خلص معانا مفيهوش اي حاجة خالص. طبعا انا مطبقاه على 4 علشان هبطنه. انا كده هفصله 2 وهيتقفل وهيتبطن. خلاص كده. معايا هنا المرد 3 سنتي عرض في طول حوالي 30 سنتي. القطعة اللي هي طلعت معايا هنا من الكم هنستغل كل قطعة تطلع من القماش. هجيب كده حتة ورقة وهعملها على رسمة قلب كده. طبعا هو طلع كبير القلب معايا فهصغره شوية، وهستغل كده المثلث اللي من تحت ده في المثلث بتاع القلب من تحت، وهاخد يا دوبك الحردة اللي من فوق دي. يعني حاولي على قد ما تقدري اعملي رسمة قلب حلو اهي. وهروح واخداها كده مظبطة الحردة بتاعتها. على قد ما تقدري ظبطيها. طبعا الجيب هنا انا قصاه 4 طبقات علشان هبطنه، يعني احنا هنخيطه وهنقلبه. طبعا كل ده من نص متر القماش اللي هو الذهبي اهو كده بقى. هيتخيط وهيتقلب. خلاص كده الرسمه بتاعت القلب ما فيهاش حاجه معانا. هنبتدي هنا بقى نركب مرد السوسته. طبعا المرد انا لزقته فازلين
وتقسميه كده على 2، يعني هيبقى معاكي 1 سنتي وهو مقسوم كده. وهنبتدي نخيطه وهننزل عن الفتحة اللي احنا عاملينها حوالي 1 سنتي، وهحط المرد التاني قصاده كده. طبعا مرد السوستة بيفرق عن المرد العادي، ان المردين بيبقوا جنب بعض، انما المرد العادي بيبقى مرد فوق المرد. وهنظبط كده، لازم الخياطين يبقوا جنب بعض بالظبط عشان يبقى مظبوط معاكي، لازم الخياطات تبقى جنب بعض. بصوا هنا انا لقيت الخياطة لسه عايزة تنزل شوية فظبطتها. تنزلي بالخياطة، لازم الخياطة تبقى قصاد الخيوط. وبعد كده هنفتح هنا وهنعمل مثلث، اهو الخياطين كده قصاد بعض. هنفتح كده لحد اخر الخياطة، بس خلي بالك عشان ما تقصيش الخياطة معاكي. اخر الخياطة بحاجة بسيطة، وهنقلبه وهنظبطه اهو. هنا المردين بيبقوا قصاد بعض. طبعا انا هخيط المثلثة من تحت وهي هيتظبطوا مع بعض. خلاص هنخيط المثلث كده، وهشيل الزيادة معايا، يعني لازم تكوني واخدة المرد بالزيادة والباقي قصيه. ابصوا كده الاتنين اتظبطوا جنب بعض. خلاص كده مفيهاش حاجة. تركيب السوستة بقى سهل. هنجيب السوستة كده من تحت المرد، افتحيها كده شوية لحد ما تعدي الحتة دي عشان تبقى متظبطة معاكي، وروحي قافلاها تاني اهي وكده للاخر. وهنيجي عند الاخر كده والف، وهروح واخده بقيه السوسته من الجنب التاني. يعني تركيب السوسته ما فيهوش حاجه خالص، اهم حاجه المرد طبعا. وهطلع على فوق كده. المرد ده خلص معانا، ما فيهوش اي حاجه خالص. والمرد بقى كويس اهو. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد واله. ده الجيب معانا. طبعا هنخيطه كده، هنمشي على الخياطة كده. هاجي من عند الزاوية وهلف، تيجي من عند اي زاوية وتلفي اهو. وهسيب طبعا حتة كده عشان اقلب منها. خلاص كده الجيب خلاص معانا. طبعا انا بتك على الزاوية دي. قبل ما تقلبي الجيب لازم تفتحي الزاوية دي معاكي، لازم تتفتح. هنقلب الجيب كده مع بعض، وهناخد عليه خياطة من بره. ادي الجيبين خلصوا معانا مفهمش اي حاجة. هاجي بقى لازم تظبطي الجيبين كده على مهلك خالص. هنزل من عند خط الوسط 8 سنتي، وهخش 8 سنتي، وابتدي حطي الجيبين كده وحاولي تظبطيهم كويس قوي عشان ما يطلعش واحد نازل واحد طالع. وثبتيهم بدبابيس عشان لما تيجي على المكنة تبقى الخياطة بسهولة معاكي اهي. ما فيهاش اي حاجة خالص، وعطتنا شكل جمالي كده. هنبتدي ناخد عليها خياطة كده اهي. من اول الجنب ده كده هناخد خياطة لحد المثلث اللي تحت، وهنقف وهنلف اهي. بصوا كده هنلف الجلابية. تروحي واخدة، طبعا انت مثبتها بالدبابيس اهو. وكده الكم الجيب ركب بكل سهولة. طبعا هنعمل الجيب التاني زيه. هاجي هنا هبتدي بقى هركب الكم. طبعا الكم ده مختلف خالص عن الكم التاني. انت هتلاقي في الكم طبعا 2 مثلث كده، وادي القطعة اللي فوق دي بقت الرقبة. هناخد جزء منها هنحط الوش في الوش، وهنركب الاول في الصدر، وبعد كده الجزء التاني هنركبه في الظهر. يعني انت بتركبي الصدر لوحده والظهر لوحده، عشان بس في ناس بتتلخفن فيه. خلاص انا كده ركبته من الصدر. هتجيب بقى الظهر وهنروح مركبه في بقية الكم من الجنب التاني. والحتة اللي من فوق اللي انتوا شايفينها دي بقيت تكملة حردة الرقبة. سهل جدا في تركيبه، ما فيهوش اي حاجة خالص. يبقى الاول بنركب الامام، وبعد كده بنروح واخدين الظهر بنركبه، يبقى جزء وجزء. بعد ما خلصناه طبعا بنقفل الكم عادي. بتحطي الكم على الكم وبتقفليه لحد اخر العباية عادي. هنيجي هنا
هنعمل بقى الزنط مع بعض. طبعا تقفيل العباية ما فيهوش اي حاجة خالص. هبتدي بقى هاجي هحط الزنط الطرف على الطرف. طبعا هو جزئين، هخيط اول جزء، باخد الدوران اهو معانا لحد الاخر. طبعا عشان احنا هنبطنه عاملين واحد تاني، احنا قصينهم مطبقين الزنط على 4 عشان يطلع لنا 2 زنط هنبطنهم مع بعض. لو عايزة تعملي فردة واحدة عشان ما عندكيش قماش عادي خالص، هتروحي قافلاها وهتتنيها من عند الحرف وخلاص. بعد ما خلصناهم بنحط الوش على الوش من عند بداية الخياطة، وهبتدي هقفل الاتنين مع بعض عادي خالص. خدي الخياطات على بعض لحد ما هيجي من عند الدوران، ظبطي برضك الخياطتين مع بعض، وطالما القص بتاعك كويس هتلاقي كل حاجة مظبوطة معاكي، هتلاقي كل النهايات متظبطة معاكي طالما القص كويس. اهو كده النهايتين مع بعض خلاص كده، وهنروح مقلبين. طبعا المفروض تاخدي عليه خياطة من بره، بس انا مش هاخد عليه خياطة لحد ما اقيس مقاس الرقبة واتأكد ان المقاس جاي على بعض بالظبط. المقاسات اللي بقولها لك دي مظبوطة قوي، خديها واعملي على نفس المقاسات. ده مقاس 2 اكس لارج. محيط الارداف 35 سنتي. خلاص انا هنا بقسم الرقبة، طبعا بقسمها وباخد علامة علشان الزنط يجي الاتنين على قد بعض. بصوا انا بقيسه الاول، خلاص اطمنت ان القياس كويس، بروح واخدة 1 سنتي كده، وبتروحي بقى ايه واخداها كده داير ما يدور للزنط، بتثبتي الاتنين مع بعض. طبعا احنا طبعا قلبناه، مش عارفة هو واضح معاكم في الصورة ولا لا، بس احنا كده قلبناه وبناخد عليه خياطة من بره. طبعا لو عايزة تحطي قطان فيه حطي، بتدككيه عادي وبتحطيه، بس انا مش هحطه، انا هسيبه كده. بعد ما خيطناه كده ال1 سنتي من على الحرف، انا خدت خياطة كده من عند الحرف من فوق، بثبته الاتنين مع بعض. هبتدي بقى هركبه في الرقبة عادي. طبعا يعني التركيب ما فيهوش حاجة، هاخد الحرف من اول الحرف. طبعا احنا مظبطين وخدنا المقاس كويس، لازم العلامة تيجي على العلامة. لو الحرف بتاع الزنط اللي هما الاتنين هيضايقوكي اقفليه الاول قبل ما تركبيه. انا بظبط ال3 مع بعض، اوعك حرف يتسحب منك لتحت. ممكن تاخديه خياطة قبل ما تركبيه. انا دلوقتي بركبه في حدة الرقبة، اطمني ان ال3 في ايدك مع بعض، وظبطي كده خالص وركبيه بالراحة عشان ما مش بعد ما تركبي تلاقي حاجة فلتة منك. بصوا العلامات كلها جاية على بعض، العلامتين اتأكدت ان هما جايين على بعض، بتركبي بقى الباقي عادي. طب لو ما لقيتيش العلامات جايه على بعض، طبعا بتروحي واخده من الخياطه من الجنب قبل ما بتقفلي عليه من بره ال1 سنتي. بصوا كده النهايات كلها مع بعض، طالما قصه مظبوط هتلاقي النهايات مظبوطه. خلاص كده هيتسرفل من جوه، وهناخد عليه خط برضو خياطه شيمه كده من على الرقبه. كده خلاص العبايه خلصت معانا.